السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا في خير وخير كبير ياسر يا ربي، ولا تغيبني عليكم. ما لقيتش حل آخر للقناة. الله غالب، جيتكم بصوتي مبحاح، قلت رغم الظروف ورغم العراقيل ورغم رغم رغم ما لقيتش نقول لكم، جيتكم بصوتي المبحاح باش تصدقوا. La preuve هو الصوت نتاعي هو متكسر. الله غالب، ونهبط فيديو. هذا الأول نقطة حاب نحكي لكم فيها في دخلة الفيديو، ما نحبش نكون هكا شوية مملة لكم. الله غالب بالحق التكرار اللي خلاني ديما هكا غايبة شهرين، شهرين وأربعة وعام واثنين و6 سنين ومانيش نداوم على القناة. سبحان الله، ما فهمتش كان أصحاب القنوات الأخوات الآخرين عندهم نفس المشكلة، ماذا بهم يعطوني الحل، خاطر أنا ما لقيتش الحل بصراحة. الحمد لله. أول حاجة نرحبوا بصاحباتنا الجدد اللي نزادوا في القناة، وهم سبب الرجوع. في كل مرة نشوف تتفرجوا على الفيديوهات متفاعلين، ما شاء الله عليكم، بالرغم راهي القناة راهي بالحق مش قاعدة خدمة عليها ومانيش قاعدة معناتها بالحق adaptée عليها. سبحان الله، الله غالب، ما كان كلمة الله غالب، ما لقيتش حاجة أكثر من كلمة الله غالب هي تشفيني شوية هيك وتخليني نرجع لكم ونصور. والحمد لله. به ان شاء الله bonnes vacances للجماعة اللي روحوا للبلاد، واللي قاعدين هنا في فرنسا زاد bonnes vacances لكم. والله انتم مرتاحين وعاملين جو، واني واحدة منكم معاكم. بالرغم بالحق شو يوجع القلب الجالية التونسية اللي روحت، بيا غالية ودنيا غلا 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 غلا، وبعد اللي يمشوا يلقوا الضوء مقصوص والمي مقصوص ومشاكل. هذه معناتها مش هني تو جاية هيك نقول مشاكل، راهي بالحق هي يمكن تشوفها حاجة bizarre شوية mais توجع القلب. هما مرة في العام يروحوا، مرة في الصيف ولا في الشتي ولا معناتها مش ديما. mais احنا عندنا برشا عطل هنيا للصغيرات في l'école، مثلا يقروا شهرين ويعطلوا 15 يوم. تنجموا تبدلوا، ما عادش تروحوا في الصيف، باش فماش هكا يحسوا بقيمتكم ويولوا ما عادش يلعبوا بها اللعبة هذا الماستر. معناتها الناس سخانه تقتل فيهم، climatiseur ات وصغار، وناس ماتت قص عليهم الاكسجين، ومرا معناتها enceinte مش عارفه وين زاد حتى هي مشى للسبيطار زاد ماتت، الله يرحمهم الكل. والله يجيرها على الصلح، البلاد خاشة في حيط، معناتها les vacances وعطلة الناس فرحانين، وبالرغم راهم بالحق مروحين بهيك الحسبة. نقول لكم أنا درتها هيك معناتها بروحي، دخلت نعمل هيك quatre personnes ومش عارفة قداش بيه، تخلعت déjà تخلعت. هذا واحد ماشي بيخلص aller-retour، تلقوا روحكم 3000. ما نحكيش هكا لسه قصوا على بكري، معناتها اكيد باش يلقوا الرخص، اما اللي باش يروح هيك بيحك راسه بيقول انت مروح، يلقى روحه موسال، معناتها ما يقدش يروح. الله غالب. بلادنا عزيزة، بلادنا باهية، بلادنا سمحة، بلادنا نحبها. الوطن، الوطن هو الأم. كلمتين، معناتها الوطن يساوي الأم كهو. الله غالب. ان شاء الله هيك تبدلوا من ال rythme نتاعكم هني، تحوسوا اكثر، تلقوا عندكم choix في اي بلاصة اخرى. تمشوا اسبانيا، يمشوا لايطاليا، يمشوا اي بلاصة اخرى ارخص، وتلقوا روحكم خالصين ال loyer نتاعكم وشارين كتب ذريتكم وادواتهم، معناتها سبحان الله حوايجهم وال solde مازال الخير كله هني، ماشيين غادي للشيلي. والله شي يوجع القلب الحق، معناتها واحد يشري في بيه باك الحسبة كأنها شاري بيه الجهنم. هي هذا تفسيرها، معناتها صحيح الأم والبابا والخوت والوحش وكل، لا سبحان الله، معناتها مش à ce point، معناتها سبحان الله. يعني لازمكمش تروحوا ديما، لازمكم تبدلوا. بعد يروحوا في اكتوبر، الاخرين يروحوا في قبل ديسمبر، نوفمبر هكا، مارس، فيفري، يبدلوا في les mois اللي معناتها يقول لك ما هناك شيء، فهمتوا؟ الله غالب بالحق، الله غالب. هذه كلمة أنا مش نعاود فيها للتبرير ولا حاجة، خاطر كلمة تعبر من أكثر. الله غالب تعبر على الوضع الحالي، معناتها ما لقيت حتى كلمة تشفي الغليل متاعي يعني كعكارية به. هذه مرحلة، وهو الموضوع هذا ياسر يتعمق، معناتها ياسر، كيفاش بنقول لكم، ياسر طويل، موضوع طويل، وكان نحلوه من هني لغدا ما يكملش، على خاطر فيه برشا متاهات. الحاسيلو به، واني نرجع لروحي اني كعكارية. اليوم مانيش راجع باش نكد عليكم هيك اول فيديو دخله وكل، لا لا لا، غالبا جيتها اوتوماتيك تجي spontanée. الفيديو هذا باش نخليه على خاطر فسخت قبل 10، وهذا الاخراني نتكلم هكاك بوها على خوه، لا ورقة في يديا لا شيء. يقولوا لي كيفاش تسلسلي في الاحداث؟ نقول لهم راهي سبحان الله، قبل كل انسان عنده موهبة في روحه، هيك موهوب في حاجة. أني من صغيرة كنت نحب، عندي 3 حاجات ما كنت حابة نديرهم وما كتبش ربي. أول حاجة كنت محامية، هيك مش عارفة على خاطر حسيت بالظلم ولا كيفاش، نحب نولي محامية، هيك أول حاجة. ثاني حاجة وبدلت الشعبة متاعي آداب الحصيلو، باش يا محامية يا صحفية. وصحفية ريت كل ليلة يعني صغيرة، يمكن 10 سنين عمرها هكاك، نشد هكا القلم هيك نحطها ما بين سنوني ونبدا نتكلم ونعاود في المذيعة كيفاش تحكي، وفهمتوا كيفاه هيك الصغر سبحان الله جاني هيك، جتني هبلة على حاجات هذا. وثالث حاجة شنية؟ قلت لكم أول حاجة محامية، صحفية، وبعدها معلمة. معناتها نحب كان نوسع في بالي مع الصغار كيف يقهروا هيك، نحب نوصل لهم المعلومة ما غير عياط ما غير هيك، عرفتوا كيفاش هيك هو، أنكم فهمتوني. به نتعدوا الحاجات الثلاثة، ما كتبتش كتبت حاجة أخرى. معناتها سبحان الله اللي أنا مقعمزين في الدار، ربنا كما خلقتنا، الحمد لله. ربي يعطينا نعمة الصحة، الحمد لله يا ربي، هيك نعمة ربي ينعمها على الناس كلها، راهي الصحة بلاش الصحة ما نجموش نعيشوا حياتنا normal. الحمد لله. اللي عنده شوية فلوس يستثمر في صحته، يمشي يحوس، يمشي يرفه روحه، يمشي يفرهد روحه بأبسط الأشياء، que ce soit اللي عنده برشا، اللي عنده شوية، اللي عنده ما عندهاش. أنا السني قدامكم تفرجوا، ديروا كرسي، ديروا قهوة، هيك المخ خلوه هكا، سيبوه سيبوه يرتاح. ما عادش تخممولي في برشا حكايات، وهذا ما عنديش وتشنو والدار وترى من هي والنواقص هكا اللي يدوروا بينا كل هيك دايرة واحدة، طيشوهم في poubelle، حطوهم طيشوهم وقعمزوا. والله بالحق، على خاطر راك انا بتبع بشوي بشوي تكبي الخيوط هي déjà محروقة وكها. خاطر الإنسان الحمودة والإنسان طبيب بنفسه. راه أني طبيبة روحي مثلا، أعوذ بالله من كلمة أني كعكارية، سبحان الله طبيبة روحي بروحي، نزهي روحي بروحي. وكان نسمع شوية أغنية نفرح وعاملة جو على روحي، حتى شوية قرآن كيف تسمعيه ترتاحي هيك، وفما حاجة هني ينشرح لها الصدر متاعك، سبحان الله هيك تحسي بالراحة. في الحالتين راهو كل واحد شو شي يريحه، معناتها مش كان تسمعي أغنية راك كافر، أو كان ما تسمعي قرآن راك تايبة، ماهوش هذا. معناتها في الروح عندنا روح الداخلانية وعندنا نفس، معناتها نفس والروح والناصية ربي يجيرها على الصلح. بصراحة لازم الإنسان متكونة فيه الروح وهيك مخلط، هو الإنسان يتعارك هو وروحه سبحان الله من غير العباد. خلي عاد عباد من غادي خاشين في حال يزيدوا يدوخوه. واحدة من الناس عندي دم بارد ياسر، دم بارد، والحمد لله هي هذه النعمة اللي يعني ربي يمكن أنعم عليا برودية الدم. ما يمنعش هذا راني حتى صوتي راهو حتى كأيها الناس، أم عادية تعيطي على صغارك، مش تعيطي عليهم حتى انت تكرهيهم، لا تعيطي في مصلحتهم. أما أم راهي في الدار صوتها واصل للشارع، هذه ماني ما مفخورة بها في روحي. نقول لهم اوبرا، حتى من الصوت بح، واشوف الصوت بح راه من ventilateur والسخانه اللي جتنا. على غالب نعرق، وبعد من تعرقوا هيك تشمك شوية ventilateur تجي قد قد يتكسر صوتك، تبحي يطالك الدنيا كل شوية فيك شوية قارص وشوية زيت نضوح تولي لاباس عليك. الحمد لله في كل حالاتنا نحمدوه ونشكره به. قولوا لي يا عكارية جيتي بكي تحكي تحكي تحكي، هناش جديد، هناش bon plan، هناش حكاية. والله العظيم فيديو هذا بالحق spontané، وحبيت نديرها هيك على خاطر كل يوم نشوف، كل يوم presque كل يوم نعمل طلع على استوديو هكا اليوتيوب، نلقى هيك مساجات هيك عباد جدد فرحانة بهم. باهي قلت علاش ليه نوري لهم حاجات هي حاجات عادية، mais حاجات هكا نتاع روتين يومي وكل، ولا حاجات معناتها للصغيرات. مثلا اني استنوني هكاك، قلت لكم هي حاجات عادية ماشي حاجة معناتها شريت. والله مشيت اليوم بالصدفة، ما يعني كانش programmé معناتها الحكاية، وما عنديش الفلوس الزوز الفلوس ما همش موجودين هيك. فرنك لا تعرفها، فرنك لا، اول واحدة في اليوتيوب تجي تقول لكم فرنك لا. باش نوريكم لقيت deux pyjamas في Primark، و déjà راني شاريه منهم 3 سنين تالي. ال qualité هذه تعجبني على الاخر، تغسلوا تردوا ما يترى لها حد شي، coton يهبلوا. مثلا هما تريكو هكا، استنوا باهي، شفتوا هذا التريكو الاول بالشورت نتاع، الشورت نتاع uni معناتها simple. استنوا هما deux، استنوني هكا تقولوا شباه هذه، ها يهبلوا ويهبلوا الصغيرات هيك بالشورت نتاعها. باهي، وهذه البيجامة الثانية زادة كيف كيف، tricot citron vert، تحسو مش اصفر اصفر هكا، هو التيشيرت نتاعها كيف كيف، ال coton سمح يعجبني، عرفتو الزوز معناتها هذا كان صدقني ربي 7 يورو، مش كان صدقني ربي، استنوا 18 يورو. ها ما وكيف كيف عندكم معناتها ال thème شنو يحب الصغار، معناتها فما ماريو، فما سونيك، حاجة أخرى معناتها شادو سونيك. هذه ماينكرافت aussi، حتى هي tricot blanc هكا، عجبوني بصراحة على خاطر يلبسوا ويردوهم، عرفتوا تغسلي وتردي ما يطرى لها حتى ال qualité هذه. فما راهم أرخص منهم، فما متاع 6 أورو اللي تغسلها مرة وما عادش تلبسها، وزادها كيف كيف راهم غاليات. قبل كانوا هذا 15 يظهر لي 13 الحسيلو مش عارفة. المهم باش لكم كلمة حاسلو عاد باش تقولوا قهرتنا بها. المهم لا علينا، هذه زادها كيف كيف التريكو التيشيرت vert وال short gris. اما قلت لكم هيك qualité سمحه بصراحة، ال coton تاعها مش سمح، تغسلو تردو بارد هكا، مش هكا يكركب. هذا بالنسبة للصغيرات، اللي عنده صغير يمشي عول من تو يجيب لهم، حتى مثلا الوحدة الزوز ب18 زيدهم زوز اخرى 4، هنا يعدوا بيهم الصيف وانتم مرتاحين، خاطر بالحق الصيف لازم تكثروا. المهم باهي. بالنسبة زاده لل produit، نرجع بكم التالي شوي. شفتوا الصوت مسكر عندكم ال produit هذا طيارة على الاخر، يعجبني من اكسيون، ديما لازم ال bonne affaire وين في اكسيون كيف كيف ديما نستعمل. استنوني زاد هيك كيف عندكم ال gel javel خير من eau de javel، على خاطر eau de javel اللي ينطر الحوايج يبقعهم مشكلة. عندكم ال gel javel تنسيق بيه التواليت، تحكي بيه حاشاكم اللافابو، كل شيء كل شيء، tout ce qui معناتها عندكم مسخ في الدار، حتى تعدي ريتو فوق كان عندكم طاولة blanc مثلا، تحطي ال table هيك شوية تنكتي عليها وتمسحي توليكم تلق ما شاء الله، تشعل شعلان ما شاء الله. بالحق استغنيت على اي produit اخر. صحيح الكلور ماذا بينا نبعدو على الجفال وكل، وفما راهو تلقوه fraîcheur هذا tonique بال citron، وفما ال normal فهمتو، mais يعجبني. Efficace للنظافة، على خاطر توا ذبان وصيف وناموس وكل شيء، لازمكم هيك المسحة لازم منها معناتها، الحمد لله. وعندنا هني كيف كيف ها القاتل، قبل نشوف فيهم في ال publicité يعملوا فيه في التلفزة، نقول شنو راد، وترى منهم الحس هو مش راد، هذا استنى action rapide شنو اسمه، الحسيلو ماهوش راد. باهي، المهم عندكم راد ال violet يقتل، وعندكم كيف كيف هذا من كارفور يظهر لي، الحسيلو ضربة ضربة تضرب بيه تفشفش عليها الوشواشة أو moustique ولات وشوشة هي ال moustique، فما عباد ما يعرفوش الحسيلو. المهم تضربي بعد ما تساقي هيك الدنيا، تلقي الدنيا تاك انت مرتاحة وتقيلي وتعملي أحلى قيلولة، الحسيلو الحمد لله يا ربي. هذا حاجات فيسع فيسع هيك جيت حبيت، المهم من نبطش عليكم الفيديو. كيف كيف عندي la crème حبيت نجربها هي هذا déjà، نحب نشوفها efficace ولا بال c'est bon، ما عادش نقدر نتكلم حتى الريق نبلع فيه بالسيف. به huile d'argan وعندكم beurre de karité، ها حاسيلو زبدة ال ما عادش. المهم هذه الكار متاعكم تحسوا بالريحة بنينة بنينة بنينة، شريتها من Monoprix 2 euros يظهرلي. ما شاء الله نحب هكا الريحة، عرفتوا تشموا حاجة هكا بنينة، الحمد لله. وعندي كيف كيف حاجة أخرى للأخيات ديما يقولوا لي شنو اللي تستعمل فيه لشعرك وشنو حاجة بالحق اللي ما تضرش الشعر، على خاطر كثر برودويات ودنيات. والله كنت تصدقوا باش تضحكوا، يعني قبل صغيرة من يعني صغيرة على اللي كبرت، ممكن عمري 14 هكاك ولا حاسيلو هاي يقول لي 15 عام، نغسل بالجونسون، جونسون شامبون تاع bébé، وبعدها بدلت سانسيلك يظهر متاع تونس، حاسيلو مش عارفة شنو اللي بعدها، وبعدها بدلت لا لا محمد رسول الله c'est bon المخ، حتى شامبون نسيت. المهم الغارني، عندكم الغارني هكا ال jaune عرفتو صغير وغلاقة marron هكا، فيه معناتها برشا برشا انواع. المهم بعدها استعملت الغارني ال vert هذا طيارة الحق، هو اني ما لازم الشعر علاش علمتها، علاش شنو الشامبو اللي قاعدة عليه، فهمت؟ تبدلوا ياسر من الشامبو تخش بعضها، فهمتوا؟ باهي. وبعدها الحق يا ربي هذا استعملته من 2013 ريفولون طيارة على الاخر، معاه السيروم نتاعها هذا طيارة بالحق نقول لكم numéro 1، طيارة طيارة طيارة، وما هيش تسويق ولا حكاية، نصيحة خذاها كنصيحة. ما شاء الله الشعرة تهبط souple وسبحان الله، والريحة الفايحة يعني تعجبني كيف هيك تبدا ريحتك بنينة وشعراتك هيك ما شاء الله متفرشكين، والحمد لله. غدا ان شاء الله نهبط لكم فيديو بقدرة ربي، اني راهو تو الفيديو هذا نصور فيه 2 العشية، باش يهبط ان شاء الله ما هناش ربع ساعة هكا نكون هبطه لكم. الحمد لله. وغدوة بقدرة ربي باش نعمل هو مش diet وفطر شنو ريجيم، خاطر راني بصراحة وين نقول كلمة régime و diet وهكا باش نقص مش عارفة شنو، باش نعمل نظام وباش باش نقعد في البش تلقوني نهار كامل ما شاء الله عليه من الصبح لليل أموري واضحة، ونجي في الليل نبلبزها ولا جمعة أموري هيك مراقلة، بعد تجيني حكاية نخش في حيط. باهي بقدرة الله باش نعمل challenge، هو انا واعده به روحي معناتها، قاعدة عندي كيكا البث التجريبي معناتها، عامله بث على روحي عندي جمعتين. الحمد لله لقيت فما نتيجة الحق معناتها، مش قاعدة ندير حاجة قوية هيك، ما نحب عليه ناخذ منها شوية شوية شوية، ما هناش حرمان. وفما 3 كيلو طار وهكاك ما يبانوش هما توا déjà، ما يبانوش ما يبانوش خلاص من كثر من شربان المي. ابعدوا على الخبز. اليوم اشتهيت هيك باش نعمل كاسكروت، عملت الحق ربع خبزة هيك واني قعدت عليها لتو معناتها. المهم هذا عندي برشا مواضيع نحب نحكيها ونحب بالحق نعطيكم نصيحة. لازمني قولوا لي شنو الوقت اللي يساعدكم نهبط فيه الفيديو باش تتفرجوا عليه، باش حتى اني وخيتكم نبدا هيك منظمة وقتي، فهمتوا كيفاه؟ وان شاء الله ملتقانا غدوه. ديما نقول ان شاء الله ملتقانا غدوه، والحمد لله يا ربي. عيلتنا بدت تكبر وفرحانه بيكم، معناتها نحس بالحق العباد اللي خشت وتفرجت وعجبتهم عكارية، عباد يشبهولي أني كيما أني في الدنيا، معناتها عكارية كيما في الدنيا كيما على اليوتيوب، الصوت، الكلام، كل شيء كل شيء كل شيء كيف كيف، لا تصنع، sans filtre، معناتها الحمد لله يا ربي. نحب الفيديو كيما ني في دنيتي كيما ني هني معاكم، معناتها هكا شوية مش عارفة ما نحبهمش هكا، علاش ساعات نزابيهم الفيديوهات اللي نحس بهم شوية شوية تصنع، معناتها تحس هكا وحدة جاية تتصنع ولا تبدل في اللغة وكله يوجعك، يوجع حتى السمعان، ما تقديش تسمعاها، ما تقديش تكملي لاخر الفيديو. باهي، نخليكم بسلامة، ملتقانا غدوة في الفيديو.